السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا عرض جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل العجمي، الكيلو 21. النهاردة العرض بتاعنا إن شاء الله roof بالسطح، وهنا عندنا البلكونة، بسم الله ما شاء الله، تشطيب جميل جدا وهادي. ال roof مسجل وحصة في الأرض وعداد كهرباء وعداد مية، أسانسير، آخر وصل مية وكهرباء، الاستلام فوري، للبيع كاش. وهنا عندنا reception من زاوية تانية، وعندنا السلم الداخلي، وعندنا طرة التوزيع، وعندنا الاسانسير، وهنا عندنا المطبخ من الداخل، بسم الله ما شاء الله، 3 متر في 3 متر. وهنا عندنا غرفة نوم كبيرة جدا، بسم الله ما شاء الله، تشطيب جميل جدا وهادي. وهنا عندنا غرفة النوم الثانية، وهنشوف مع بعض السطح. سعر كاش وقابل للتفاوض 770 ألف جنيه، معاينة مجانا طول الأسبوع. وهنا عندنا الحمام الثاني، وهنا عندنا السطح. والسلام عليكم.